السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعيني الأعزاء، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من تفسير الأحلام. سوف أقدم إليكم اليوم تفسير رؤيا الغسالة في المنام. أولا، ما معنى الغسالة في منام العزباء؟ حلم الغسالة العزباء تدل على اقتراب زواجها أو خطوبتها بإذن الله من رجل صالح مناسب لها. حلم الغسالة في المنام للعزباء ترمز إلى الخير والرزق والمال الوفير، وهي إشارة إلى تفوقها ونجاحها في دراستها. تفسير رؤيا شراء غسالة الملابس في المنام. حلم شراء غسالة الملابس في المنام للأعزب تشير إلى قرب ارتباطه بإذن الله، ورؤية غسالة الملابس وشرائها للتاجر دليل على المكاسب والربح. شراء غسالة الملابس في الحلم علامة على الوصول للأهداف والأمنيات. تفسير حلم غسل الملابس في الغسالة. حلم غسل الملابس بالغسالة تعبر عن الوصول للأهداف بعد الصبر، وغسل الملابس النظيفة في المنام للعزباء تشير إلى تركها لشيء كانت تتعلق به كثيرا. حلم غسل الملابس في الغسالة أيضا تشير إلى استقرار الحياة وهدوءها، وحلم غسل الملابس دليل على قدوم السعادة والفرحة. أما رمز الغسالة في المنام فهي علامة على تغيرات كبيرة ومهمة في حياة الرائي، كما تدل رمز الغسالة في المنام على كون الرائي ذو خبرة ويستحق الثقة. رؤية الغسالة في منام الرجل دليل على عقد قران على زوجة ذات خلق ودين. الغسالة الكهربائية ترمز إلى تخلصك من أشخاص حاقدين وحاسدين من حولك. أيضا رؤية الغسالة تكون دلالة على التوبة وتكفير الذنوب. غسالة الملابس تشير أيضا إلى الشفاء والعافية من الأمراض والتخلص من الهموم والأحزان. رؤية غسالة في المنام ربما تكون دلالة على طهارتك ونظافتك. رؤية الغسالة في الحلم للرجل ترمز إلى امرأة سوف يتزوجها. رؤية غسالة الملابس الحديثة المتطورة تعبر عن رفاهية العيش، وقد تكون إشارة للتخلص من آلام الماضي ومشقاته والبدء من جديد. رؤية حبل الغسيل يدل على تعامل الرائي مع الناس بكرم وحب وود. مشابك الغسيل ترمز إلى تيسير الصعاب، وترمز إلى حياة سعيدة مع شخص تحبه. الغسالة الخضراء في المنام تدل على الزوجة التي تحفظ القرآن الكريم وتتبع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الغسالة القديمة للرجل في المنام تدل على زوجته السابقة سواء كان مطلق أو متزوج من امرأة جديدة. الغسالة القديمة في منام الفتاة العزباء تدل على اشتياقها لرؤية جدتها المتوفية. أما الغسالة الجديدة في منام الرجل تعني أنه يقابل امرأة تتمتع بأخلاق حسنة وتصرفاتها حسنة. الحصول على الغسالة الجديدة يعني الحصول على مركز مهم في الدولة أو عمل مرموق ذو منصب عالي. الغسالة الجديدة تشير إلى التوبة والبعد عن المعاصي والذنوب الذي قام بها الرائي في الفترة السابقة. المرأة المطلقة إذا رأت في منامها الغسالة الجديدة فإن رؤيتها تعني زوال هم وفرج من عند الله سبحانه وتعالى. رؤية احتراق الغسالة في المنام. احتراق الغسالة الكهربائية في منام المرأة المتزوجة يعني انشغالها بالمشاكل التي تدور بينها وبين زوجها. إذا استطاعت المرأة المتزوجة أن تسيطر على حريق الغسالة فإن الرؤية تعني انتهاء المشاكل والهموم. إذ لم تستطيع السيطرة على الحريق فإن ذلك يعني استمرار المشاكل مع الزوج والتي قد تصل إلى الطلاق. من رأى في منامه أنه يقوم بتصليح عطل في الغسالة يعني حل مشاكله. تصليح الغسالة للمديون سداد دين، وللأعزب تصليح الغسالة التخلص من معاصي وذنوب، وللعزباء تصليح الغسالة واستيقظت قبل أن تقوم بتصليحها يعني فسخ خطوبتها إن كانت مخطوبة، والله أعلم. وإلى هنا تنتهي حلقاتنا، ونلقاكم في تفسير جديد. فلا تنسوا دعمنا دائما بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم دائما كل ما هو جديد لنا. إلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.